السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شير ايكونوميست. دونك هذه تعتبر أول حلقة اللي غادي نحاولو نخدمو فيها الدروس ديال الدعم بالنسبة للبكالوريا دوزيام اني سيونس ايكونومي اي جيستيون اي بلو بريسيزامون لا ماتيير ديال ليكونومي جينيرال اي لي ستاتيستيك. دونك في المرحلة الأولى يعني حاولت نقلب الطابلو على حسب لي غومارك اللي قلتو لي البارح. دونك انا جو في اسيي دو لونسي لو لايف عندي في الاورديناتور باش تكون واحد التفاعل بيني وبينكم ونشوف لي كيسيون ديالكم في ليكسبليكاسيون ديال لو شابيتر اللي غادي نحاول نخدمو اليوم. بيان سور ميمكنش نخدمو الشابيتر كامل مي اون فا اسيي دافونسي فيه. بالنسبه للناس اللي عندهم دي لاكول غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم وان شاء الله سبحانه وتعالى يدير الخير ويحاول يعني يفوت علينا هاد المرحله هادي. دونك بيرميتي مو جوست باش نشوف في الفيسبوك نشوف لو لايف يعني اون انتراكسيون لونسي عندي ونبدا معكم ان شاء الله. مزيان alors concernant les conditions de la vidéo, alors tout d'abord, vous avez tout le droit de prendre la vidéo que je partage avec les profils comme les pages d'Iocom. Vous avez encore le droit de faire le site web d'Iocom. Vous avez le droit de faire la chaîne YouTube d'Iocom. C'est open source et vous pouvez partager ça, parce que je sais qu'il y a une propriété intellectuelle derrière ça, mais c'est pas grave. Tout est autorisé pour le bien-être des aides. Donc, dans ce vidéo, غيكون عنده علاقه بلي زاغريغات لا كونتابيليتي ناسيونال. خصنا نحاولوا نتعلموا ان برانسيب كي تري امبورطون بارابور لي زانيكس ديال ليكزامان ناسيونال. حنا في ليكزامان ناسيونال اش يطلبوا منا غالبا يعني من خلال هاد الامتحانات الاخرين كنلاحظوا بان عندنا لي زانيكس، وفي هاد لي زانيكس خصنا نتعلموا نعمروهم. علاش؟ لان هي دي بوين كون بي كوليكتي اترافير لي زانيكس. يعني خصنا نحاول نفهم لا فورمول لابليكاسيون نيميريك لو ريزولتا اي لا ليكتور. تري بيان. Donc regarde ici, quand on parle des agrégats de la comptabilité nationale, نشوفوا بعدا المفهوم ديال لي زاغريغا بالعربيه سي مؤشرات. مؤشرات هي ماكرو اقتصاديه. علاش كندويو على المؤشرات الماكرو اقتصاديه؟ لان في البروغرام ديال البكالوريا خصنا نعرف بان المغرب بحال جميع الدول اللي كاينين في العالم خاصنا اون دوا ميزوري لا سونتي ايكونوميك ديالو. La santé économique est mesurée à travers les opérations qui sont effectuées par les secteurs institutionnels. يعني أن كمواطن عندي واحد العمليات كنقوم بهم في العمل في الحياة اليومية ديالي. كنمشي كندير الاستهلاك ديال المواد، الشركات كيمشيو يديروا الصناعة وكيديروا الخدمات، الخيريات كيديروا واحد لي سيرفيس اللي هما كيقدموهم لي سيتويان، لي زادمينستراسيون بوبليك يعني الادارات العموميه كيقدموا واحد الخدمه للمواطنين. وهاد العمليات اللي تنقوموا بها بشكل يومي كتعطينا واحد لا كرياسيون ديال ديك لا ريشيس. وهذيك لا ريشيس اللي كيديروا كاع لي زاجون ايكونوميك اللي شديناها وجمعناها هذا بوان فيو اللي هو ناسيونال، كنخرجوا من المؤشرات اللي هي ميكرو اقتصاديه وكندويو على المغرب بصفه عامه هي المؤشرات الماكرو اقتصاديه. في المؤشرات الماكرو اقتصاديه اللي عندي في البروغرام ديال هذا العام هذا غادي نكتبهم لكم وان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا كل بارتي منه. ولكن اشنو هما المؤهلات اللي خص يكونوا عندي قبل ما نبدا نهضر على هذا لو شابيتر؟ المؤهلات اللي خص يكونوا عندي هما كالتالي. خاصنا نعرف شكون هما لي ديفيرون سيكتور انستيتيوشنيل. alors les secteurs ملي غنعرف شكون هما لي سيكتور انستيتيوشنيل خاصني نعرف شنو هما العمليات اللي تيقوموا بها هاد لي سيكتور انستيتيوشنيل، c'est-à-dire les opérations économiques. وملي غادي نعرف هاد لي سيكتور ولي زوبيراسيون ديالهم خاصها تكون عندي الكفاءه اللازمه باش نقدر نعرف شكون ابل لو سيركوي ايكونوميك. خير إلا عرفت هاد ثلاثه نقدر نمشي للدرس ديال لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال. علاش؟ لان ملي تنقول على لي سيكتور انستيتيوشنيل لان هاد العمليات اللي تيقوموا بها لي زاجون ايكونوميك ولا كنسميوهم لي سيكتور انستيتيوشنيل. بيان سور كاينه اون ديفيرونس ما بين ان سيكتور انستيتيوشنيل et un agent économique اللي غادي نطرق لها في هاد الفيديو ان شاء الله.
خاصنا نعرف بعدا اولا شنو هما لي سيكتور، عاد ممكن لي نعرف العمليات اللي تيقوموا هاد لي سيكتور، وملي غادي نعرف العمليات ديالهم ممكن لي نوظفهم في لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال. علاش؟ لان الفرق ما بين لا ماكرو ايكونومي و لا ميكرو ايكونومي سي كو لا ميكرو ايكونومي لي زاناليز اللي تنديرو كيكونوا على الفرد داخل المجتمع، اما ملي تندوي على لاناليز كي ماكرو ايكونوميك ما هي الا لا سوم ديال لي زوبيراسيون qui est effectuée par chaque agent économique. Donc, خاصنا نعرف ونزيد ناكد بان لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال كيهتموا بتو سكي ماكرو ايكونوميك، وباش ندوز لا ماكرو ايكونومي خاصنا نعرف كل فرد بوحدو وشنو هما العمليات ديالو، والا سمعت العمليات ديال كل اجون ايكونوميك نقدر داك الساعه ندير الحسابات ديالي فيما يخص لا ماكرو ايكونومي. دونك اول نقطه غادي نطرقوا لها باش نهضروا على لي زاجون بلوتو لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال، المؤهلات الاولى خاصنا نعرف غران ا شكون هما لي سيكتور انستيتيسيونيل. الوغ في الدرس ديال اليوم اللي كتعتبر الحلقه الاولى غادي نديروا واحد لوفيرتور على شكون هما لي سيكتور انستيتيسيونيل وشنو هما شاك اوبيراسيون كي افيكتوي بار شاك سيكتور انستيتيسيونيل. الوغ نطروا واحد في لي انتيراسيون ونشوف شنو الميساج ديالكم ونرجع نكمل. سوبر. دونك نبداو نتوكلوا على الله نشوف شكون هما لي سيكتور انستيتيسيونيل. دونك لاحظتوا الا شفنا يعني لا ستركتور ديال لي كور ديال البروغرام ديال ليكونومي جينيرال غادي نلقاو كاين درس ديال لي سيكتور ديال لو سيركل ايكونوميك قبل الدرس ديال لي زاغريغات لا كونطابيليتي ناسيونال. علاش؟ لان كاينه اون سويت لوجيك انتر لي ديفيرون شابيتر. الوغ نبداو شكون هما لي سيكتور ونعطيكم لا ديفيرونس ما بين ان اجون ايكونوميك et un secteur institutionnel. ركزوا معايا. Alors quand on parle d'un secteur et quand on parle d'un agent économique. Alors, un secteur institutionnel. Alors, je vais faire un secteur institutionnel ou agent économique. Alors, tout d'abord, il est درنا هاد الدائره هذه وحطينا فيها هاد الكرو هادو، نقدروا نقولوا ان هاد الدائره هذه سي لو سيكتور وان هاد لي كرو هادو سي لي زاجون ايكونوميك. كومون سا؟ Alors, من خلال هذه l'illustration نقدروا نعرفوا بان ان سيكتور c'est un regroupement تجمع ديال plusieurs agents économiques اللي عندهم la même fonction principale. C'est-à-dire, alors pour pouvoir illustrer cet exemple, غادي ندوي على les ménages. Alors ملي تندوي على le secteur ménage, le secteur ménage, il se compose de plusieurs agents économiques. بحالاش؟ Alors moi comme étant un individu, شخص فردي كيعتبروني ان ميناج، ولكن واش عاد لي زانديفيدو هما بوحدهم اللي كيسون كونسيديري كوم ايتون دي ميناج؟ لا. Alors voici quelques exemples ديال لي ميناج اللي غادي نقدروا نحطوهم في ان سول سيكتور اللي سميناه لو سيكتور ميناج. عندنا لي زانديفيدو. Alors un individu est considéré comme étant un agent économique qui intègre le secteur ménage. عندنا par exemple les agriculteurs فلاحة. عندنا par exemple les familles. عندنا même aujourd'hui l'entreprise individuelle المقاول الذاتي. etc. Les célibataires. Alors, les différents agents économiques, c'est des agents économiques qui sont un seul secteur, le secteur ménage. Alors, je vous dis agent économique et secteur institutionnel. Secteur institutionnel, c'est un regroupement de plusieurs agents économiques disposant la même fonction principale. شنو هي لا فونكسيون برينسيبال اللي تيديروا لي ميناج اللي تنعطيوها لهم، يعني هذيك التوني اللي كيلبسوا داخل المجال الاقتصادي باش شنو هي لا فونكسيون اللي تنعطيو لي ميناج؟ الوغ لو سيكتور ميناج كنعطيوه لا فونكسيون ديالاش؟ ديال لا كونسوماسيون فينال دي بيان اي سيرفيس. الوغ هاد لي ميناج شنو هي لا فونكسيون برينسيبال ديالهم؟ سي لا كونسوماسيون فينال دي بيان اي سيرفيس. كتقول لا كونسوماسيون فينال يعني سي توت كونسوماسيون ديال ان بيان ولا ان سيرفيس qui va être détruit sur le champ. يعني ماشي غادي يشدوا
وغادي يصايب به un autre produit parce que اللي كيشد le produit وكيصايب به un autre produit c'est la fonction des entreprises. Alors les entreprises ولا les sociétés هذه sociétés اللي كيتقسموا جوج financière et non financière غادي نطلقوا لهم من بعد بس نعرفوا بان les entreprises هما اللي كيديروا une consommation qui est intermédiaire اما les ménages c'est une consommation finale. غنشري ان ساندويتش غادي ناكلو ما غيبقاش لو ساندويتش غنشري اون بوم غادي ناكلها ما تبقاش ديك لا بوم ديالي. Par contre, l'entreprise elle achète une pomme de la confiture. On est avec une consommation intermédiaire. Alors, la différence entre un secteur et un agent économique, c'est que le secteur regroupe plusieurs agents économiques ayant la même fonction principale. Très bien. Alors, je connais les secteurs institutionnels, les indices du programme de baccalauréat, les qu'on a appris parce que le cours des agrégats de la comptabilité nationale. Alors, je vais vous dire les différents secteurs maintenant et que vous devez maîtriser pour pouvoir comprendre les agrégats de la comptabilité nationale. Alors n'oubliez pas de partager cette vidéo avec vos amis si vous considérez que le contenu est utile. Il est que tu peux nous bien dans le monde. Ou nous demandons de fitness, partagez. C'est destiné pour tous les élèves du Nobel. Alors regardez les secteurs de l'Indi. عندي le secteur ménage, عندي le secteur administration publique, عندي le secteur ISBL, عندي le secteur société اللي كتكون من جوج société financière et société non financière وعندي le secteur mais le reste du monde. Alors, ménage, administration publique, ISBL, société financière et non financière et le reste du monde. Donc, les secteurs institutionnels, كل secteur عنده une opération qui يديرها داخل المجال الاقتصادي وهاد la somme des opérations c'est ce qui constitue ce qu'on appelle les agrégats de la comptabilité nationale. Donc, هنا غادي نخرجوا بواحد القاعده وحده اللي هي جد مهمه واللي تحطات ذاك العام في البروغرام ديال البكالوريا في les agrégats de la comptabilité nationale هو l'équilibre emploi et ressources. علاش؟ لان خصنا نعرفوا بان parmi les opérations اللي تيديروا هاد les agents économiques sont effectuées au sein d'un marché اللي هو le marché de biens et services. Alors, نعطيكم un exemple. اللي تنوي على la consommation des ménages. La consommation des ménages, elle aime déjà théoriquement comme chez Nardus dans un sur un marché. Alors الاستهلاك ديالي هو واحد الاستهلاك اللي كيدار داخل السوق ديال البضاعه والخدمات. Alors ملي كندوي على الشركات ملي كيديروا الانتاج ديالهم هذا الانتاج موجه للمارشي دو بيان اي دو سيرفيس. Alors ملي كندوي على la consommation finale qui est effectuée par les administrations publiques لان les administrations publiques ما كيقدموش هذه الخدمات للمواطنين راه كيديروا حتى الاستهلاك ديال المواد اللي كيقدروا يستعملوهم في صالح المواطنين. هنا كندوي على une consommation finale. ملي كندوي على les ISBL c'est des institutions sans but lucratif. Alors les institutions ce sont des administrations privées et non pas publiques اللي تيحاولوا يقدموا الخدمات بحال الجمعيات الخيريات الاحزاب السياسيه ايتترا. دونك هنا هاد لي زوبيراسيون اللي تيداروا فهما واحد لي زوبيراسيون اللي تيداروا او سان ديال لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. وفي هذا المارشي هذا خصنا نخرج من واحد القاعده اللي خصها تدخل دماغي لان الا ما خرجتش من هذا الدرس بجوج ديال الحوايج اللي غيكونوا عندي ما يمكنش نقدر ندوز ليكزامان ناسيونال ديالي. اول حاجه هو كيفاش يمكن لنا نديروا l'équilibre emploi-ressources de chaque secteur institutionnel وهذا غنطرق ليه من بعد وشنو هي الخلاصه ديال هاد لي زوبيراسيون اللي تيداروا au sein du marché de biens et services. L'équilibre emploi-ressources d'un point de vue macroéconomique. Alors l'équilibre emploi-ressources d'un point de vue macroéconomique في le marché de biens et services غادي نوريكم كيفاش غادي نديروا ليه وخاصو يتحفظ باغ علاش؟ لان غادي نخرجوا منه من بعد واحد القاعده ديال لو بي بي اللي غادي نخدموا بها في المارشي بلوتو في les agrégats de la comptabilité nationale. Alors 2 minutes et on continue. Très bien. Alors je continue.
c'est que, c'est les opérations effectuées au sein d'un marché de biens et services. Donc, on va tout simplement l'équilibre macroéconomique au sein du marché de biens et services. Alors, tu peux mal. On a les ressources ou on a les emplois. Alors, je vais les ressources ou je vais les emplois. Les ressources, c'est l'origine des biens et les services. منين كيجيو لنا البضاعة والخدمات اللي كاينين في السوق الوطنية par exemple. Alors, les ressources, نقدروا نرمزوا لهم باش c'est l'origine des biens et services. من أين تأتي البضاعة والخدمات. Les emplois, c'est l'utilisation. المستهلكين شكون اللي كيستهلك هاد البيع et les services اللي غادي يجيو للسوق الوطنية. L'utilisation des biens et services. Donc, sachant que dès que les radicaux sortent, théoriquement, les différents secteurs institutionnels que nous avons tout à l'heure. Donc, les biens et les services, ou plutôt l'origine des biens et les services. Les biens et les services, jugent des origines. هذا الموديل تيوريك اللي عندنا سي ان موديل اللي كنعتبروا بان الاقتصاد الوطني هو اقتصاد مفتوح على العالم الخارجي، يعني ان المنتوجات اللي كاينه في المغرب يا اما تكون جايه من واحد الصناعه محليه ولا تكون جايه من على برا. سي بور سولا كو ملي كيجيو لي بيان لي سيرفيس كيجيو من جوج ديال لي زوريجين ولا من جوج ديال لي سورس. الوغ لي ريسورس كيساويو جوج حوايج، سي لا برودكسيون الانتاج الوطني ولا لي زامبورطاسيون ديال لي بيان سيرفيس. يعني سي لوجيك ان واحد المنتوج هذا غيكون جا تصايب في المغرب وهذا جبناه من واحد البلد اجنبي اللي هو كيصنع نفس المنتوج وكيبيعوا لنا في المغرب. نقدروا نقولوا بان لوريجين ديال هاد لي بيان لي سيرفيس منين جاي من لا برودكسيون اي لي زامبورطاسيون دو بيان اي سيرفيس. تري بيان. ها هو المنتوج كل فوا ها هو غادي يوصل هنا للتراب الوطني. اشنو غادي نديروا ليه؟ غنديروا ليه استهلاك. شكون اللي غادي يستهلكوه؟ غادي يستهلكوا تو لي زاجون ولا بلوتو تو لي سيكتور انستيتيسيونيل اللي كاينين داخل التراب الوطني. شكون هما لي سيكتور؟ غنديروا لهم ان تي رابيل شنو قلنا tout à l'heure. قلنا لي زونتربريز c'est-à-dire les sociétés financières et non financières، قلنا لي ménages، قلنا لي ISBN وقلنا لي زادمينستراسيون بوبليك وقلنا لو ريست دو مون. الوغ تبعوا معايا شكون اللي غيقدر يستهلك هذه المنتوجات اللي كاينه داخل التراب الوطني. الوغ عندنا اولهم سي لي ménages. Quand on parle des ménages, les ménages شنو قلنا تيديروا une consommation qui est finale. شنو هي لا consommation finale؟ يعني استهلاك فوري اللي ما غيخليناش نصايبوا واحد المنتوج اخر. الوغ نقدروا نقولوا بان اول المستهلكين هما لي ميناج، ولي ميناج كنعطيوهم السميه ديال الاستهلاك ديالهم سي اون كونسوماسيون فينال دي ميناج. غنكتبوا هنا غنديروا كونسوماسيون فينال كنكتب لي زابريفياسيون دي ميناج. شكون اللي كيستهلك انكور المنتوجات والبضاعات؟ لي زادمينستراسيون بوبليك حتى هما يقدروا كيستهلكوا حتى هما المنتوجات والبضاعات اللي جايه من على برا ولا اللي مسايبه في المغرب، وحتى هما عندهم واحد لا كونسوماسيون اللي كنسميوها لا كونسوماسيون فينال دي زادمينستراسيون بوبليك. Consommation finale des administrations publiques. عندنا حتى الجمعيات والخيريات ولي سانديكا والنقابات اللي كاينين هنا، السانديكا من النقابه العربيه اللي كاينين هنا سي دي انستيتيوشن سون بي لوكراتيف حتى هما كيديروا الاستهلاك اللي هو نهائي وكنسميوهم لا كونسوماسيون فينال دي ISBN. بيان. عندنا الشركات حتى هما كيديروا جوج انواع ديال المنتوج ديال الاستهلاك. الشركه ملي كتشري يا اما مواد اوليه ولا كتشري دي ماشين، وهنايا راه كاين الفرق ما بين الاستهلاك ديال المواد الاوليه والاستهلاك ديال لي ماشين. الوغ acheter une machine c'est considéré comme un investissement, c'est de la formation brute du capital fixe. اما acheter une matière première c'est une consommation intermédiaire. الوغ شنو هما الانواع ديال الاستهلاكات ديال الشركه؟ سي دو، سي لا كونسوماسيون انترميديير اي لا فورماسيون brute du capital fixe اللي كنرمزوا ليها بالاستثمار. الوغ بلوس كونسوماسيون انترميديير بلوس formation brute du capital fixe، c'est-à-dire هنايا سي الاستثمار وهنايا سي استهلاك المواد الاوليه. عندنا واحد المنتوجات كتجاب المغرب ولكن ما كتستهلكش، كتكون شاط لينا من العام اللي فات. دونك حنا ما بين الستوك اللي عندنا العام اللي فات اللي ما استهلكش والستوك اللي غادي يبقى لينا هذا العام عندنا سكالابيل اون فارياسيون دو ستوك. الوغ عندنا لا فارياسيون دو ستوك. الوغ هاد لا فارياسيون دو ستوك دان بوان دو فيو اناليتيك كنستعملوها باش نقادو ليكيليبر اونتر لومبلوا اي ريسورس. عندنا انكور
سواء هذا المنتوج هذا اللي غادي يجي يتصايب في المغرب يقدر ما يتسهلش في المغرب، يقدر حنا نصدروه نبيعوه للبرازيل، وهنايا كتسمى الاكسبورتاسيون ديال لي بيان لي سيرفيس. تري بيان. الوغ لاحظتوا معايا اننا هنا في هذه القاعده عطينا ليكيليبر اونتر لي ريسورس اي لي زومبلوا. داكشي اللي كيتنتج في المغرب زائد داكشي اللي كيجي على برا كيستهلكوا لي ميناج لي زادمينستراسيون بوبليك ولي زي اس بي ال ولي سوسيتي فينونسيير اي نون فينونسيير لو ستوك اي لي اكسبورتاسيون. ومن هنا غادي ندير واحد القاعده اللي هي جد مهمه غنبدا نلعب بلي بوزيسيون، الحاجه اللي كاينه ليها نقدر نجيبها هنا والحاجه اللي كاينه هنا نقدر نديها ليه. ونبداو باول موديفيكاسيون اللي غادي نديرو هي لا برودكسيون، نخليوها بلاصتها وغنشدو لا كونسوماسيون انترميديير وغنديوها الجرفه، غتولي ناقص لا كونسوماسيون انترميديير. اش كتساوي؟ هاد كونسوماسيون فينال دي ميناج ودي لي ادمينستراسيون بوبليك ودي لي زي اس بي ال نقدر نجمعها في كلمه واحده غنسميها اون كونسوماسيون فينال كي هي ناسيونال. كونسوماسيون فينال ناسيونال زائد regarde ici la consommation intermédiaire déjà la consommation intermédiaire زائد la formation brute du capital fixé c'est-à-dire l'investissement زائد la variation de stock زائد les exportations de biens et services ناقص les importations غنديها الجرفه غتولي ناقص les importations de biens et de services. Très bien. خليكم معايا هنا حنا ملي كندويو على لا برودكسيون موا لا كونسوماسيون انترميديير، وهنايا هذا هو الدرس الاول اللي قريتوه في لورغانيزاسيون دي زونتربريز دان بوان فيو ميكرو ايكونوميك. واحد الشركه شرات واحد الطرف ديال العود شراتو ب 10 ديال الدراهم، صبغاتو قاداتو زنقاتو وباعتو ب 100 درهم. هنايا هاد الشركه دارت واحد المجهود ديال الانتاج وشدات لا كونسوماسيون انترميديير اللي هي حنا اعتبرنا بان فيها غير 10 ديال الدراهم وباعت المنتوج ب 100 ديال الدرهم. هاد الشركه ملي غتبيع المنتوج ديال 100 درهم راه حققت واحد لا غيشاز ديال 90 درهم باسكو 100 درهم باش بعتها وهي 10 درهم باش تقامت عليها الا رياليزي اون فالور اجوتي ديال 90 درهم. الوغ كيفاش حسبنا هذوك 90 درهم؟ شفنا القيمه ديال الانتاج اللي هي 100 درهم نقصنا منها الاستهلاك اللي هو 10 دراهم سيتادير لا كونسوماسيون انترميديير وعطاتنا سكون ابل لا فالور اجوتي. هنايا ما كندويش على اون اونتربريز كندوي على لا فالور اجوتي كي ناسيونال سي الانتاج الوطني. وهنايا ملي كندوي على لا برودكسيون ولا لا كونسوماسيون انترميديير بشكل اللي هو ماكرو ايكونوميك ما كندوي على لا سوم دي فالور اجوتي. الوغ لا سوم دي فالور اجوتي اش كتساوي؟ سي لا كونسوماسيون فينال nationale زائد la formation brute du capital X et la variation de stock زائد X moins R de biens et services. Et sachant que la somme des valeurs ajoutées ما هي إلا le PIB, tout simplement le produit intérieur brut. Donc le PIB اش كيساوي la consommation finale nationale زائد la formation brute du capital fixe زائد la variation stock زائد X moins R. وهنا كتولي عندي أول قاعدة اللي تنخرجوها من ليكيليبر امبلوا ريسورس اللي عندنا في البروغرام ديال ليكزامان ناسيونال. ومن هنا خاصكم تخرجوا جوج قواعد اللي خاصكم تبقاو حافظينهم. الوغ غادي نكتبوهم. ها هي القاعده الاولى سي كو لي ريسورس اش كيساوي لو بي بي بلس لي زامبورطاسيون دو بيان اي سيرفيس. شديت هاد لي زامبورطاسيون رجعتها لبلاصتها ها هي بي بي زائد لي زامبورطاسيون الا هي لي ريسورس. وعندنا لي زومبلوا اش كيساوي la consommation finale nationale زائد la formation brute du capital fixe زائد la variation du stock زائد les exportations de biens et services. هاد جوج القواعد هاد القواعد اللي كيتقراو نورمالمون لي صاحبي ايكونوميك وخصنا نعاودو نجبدوهم في لي زاكاغات لا كونتابيليتي ناسيونال باسكو العام تحطوا لهم في ليكزامان عطاوهم تو سامبلومون لي ريسورس المونطون ديالها وعطاوهم لو مونطون ديال لي زامبورطاسيون قال لهم قلبوا لنا على لو بي بي. Donc, le PIB, c'est les ressources moins les importations de biens et services. C'est le détail du Japon, à tous les napes, c'est les ressources, les importations qui servent le PIB. On a attendez la consommation finale nationale ou la dépense de la consommation finale. Tout simplement, on va dire CFN, donc ce que c'est. On va faire le place, on va faire les emplois au place, on va dire deux Japon, FDCF, la variation stock, les exportations de biens et services. Si on souhaite calculer consommation finale nationale à partir de cette formule. Donc, خصكم شويه الوقت باش تعاودوا هادشي وتركزوا معايا فيه وتعاودوا تخدموا وديروا لي ريزومي ديالكم. انا غادي نحبس اللايف ديالي هنايا ونوعدكم انني ما غاديش نوقف، والله قسم ما غادي نوقف ان شاء الله. الا قدر الله سبحانه وتعالى غنبقى نخدم معكم كاع لي لاكول اللي عندكم. J'en suis sûr et certain qu'il y a des élèves qui vont découvrir des choses اللي هما جداد بالنسبه لهم. انا ما تلومش حتى شي واحد، مي كل واحد عنده لا ميثود ديالو باش تيقرا. وانا ايسي
non pas pour remplacer les professeurs ديالكم parce que j'en suis sûr et certain ان البروفيسور تيديروا معكم واحد المجهود اللي هو اكثر من اللازم دونك حاولوا تاخذوني انا كمكمل داكشي اللي كتشوفوا في الكور دو جور وانا على راه الاشاره ديالكم ما فهمتوش شي حاجه خليو لي ان كومونتير غنعطيكم ان اكزرسيس غادي نبارطاجيو تو طالور اللي تحاولوا تخدموا فيه شويه تمارين في هادشي الوغ شنو غادي نشوف معكم الحصه الجايه غادي نشوف معكم لي زاغريغات دو لا كونطابيليتي ناسيونال لي زاغريغات دو لا برودكسيون ديال لا ديبونس ديال ليبارن اي انسي لي زاغريغات دو ريفوني غادي يكونوا بزاف ديال المفاجات لان جون سوي سيغ سيغتان كو هادشي خاصو بزاف ديال الخدمه الوغ كان معكم امين نصر الله ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبله والله يعاونكم ما تنساوش صالح الدعاء ان شاء الله باش ربي يحيد لنا هادشي